السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير كما العاده. المهم جيت لكم بواحد الوصفه زوينه وخفيفه وظريفه، عشيوه ديال الكراتان ديال الشوفلور. المهم غادي نبدا معكم. انايا قلت علاش لا ما نشاركوش معكم اي حاجه فات لي سبق لي وجدتها، راه خلى هذا كل نهار واحد كيطيب وكيوجد لي قسم لي الله. ولكن اي حاجه سبق لي وجدتها وحطيتها في القناه ما كنبغيش نعاود نشاركها معكم، داكشي علاش. المهم هذا ما عمرني شاركت معكم اي كراتان. دابا نبداو بالكراتان ديال الشوفلور وعلى بركه الله. انا درت واحد كاسرونه ولا كاميله، درت فيها الماء يسخن وغادي نبداو. خليتهم هكا طريفات هكا بحال الوريضات كبار، وغادي نديروا لهم نسلقهم، ماشي نسلقهم لانه غاديش نسلقوهم بزاف تيولوا لينا طايبين، لا، حيت فاش غتحطهم في الكراتان غادي تلاقيهم كلهم معجنين لكم. غادي نحطهم غير هكا والشيوه كتكون خفيفه، ما غاديش تثقل عليك. انا هاد القلب ديال الشوفلوغ ما كنديروش، ولكن شفت خالتي وراجلي كيديروه وانا نخليه، نقيتو حتى هو مزيان وانا نديرو. دابا يلا جيت من الزنقه، اول مره كنخدم بحوايج الزنقه، كنحماش نجلس بهم في الدار، ولكن جيت شويه معطله وقلت اش ندير اش ما ندير، حاجه خفيفه ظريفه وتزربي عليها. هو هذا تبارك الله. الشوفله ولا الشوفله المهم ما عرفتش بالمؤنث. الشوفله كبيره. باقي غادي ندير البرمان الاخرى احسن، ولا بارك الله يجعل البركه غير هادي صافي، لان غادي نديرو ليه غير نص طيبه. بارك غنديرو ليه غير نص طيبه باش غادي طيب الاخر غادي يطيب لينا في الفران. يلا خليكم معايا. دابا راني درتو كامل، غادي نزيد عليه غير شي شويه ديال الملح اللي غادي يطيب فيها، اللي غادي يتسلق فيها ماشي اللي غادي يطيب فيها. حنا بغينا غير يتسلق لينا غير شويه نص طيبه باش غادي يدخل لينا الفران. خليكم معايا بما يطيب نص طيبه ورجع معكم. ودابا بما انه طاب لينا الشوكلور غادي نصفوه. بسم الله. غادي نخلوه هنا في الاتساع يتقطر لينا على خاطرو، وغادي نجيو نديرو هنايا اليوم كنخدم خدمه الزربه. غادي نجي ندير البيشاميل. جبت الدقيق نسيتو، تعرفوا اللي جاي زربه. على حسب نتوما زدتوا، على حسب الكميه ديال الشوفلور اللي عندكم، حيت انا عندي الشوفلور كبير داكشي علاش. ودابا الدقيق عندي غير اصلا مغربل من قبل، غادي نديرو جوج معالق
ونقصو نافيه. وبقاو ديما تحركو، ما توقفوش على التحراك. بما داب لينا كلشي تخلط، غنبدا نزيد بشويه بشويه بالحليب. والفران كتسخنوا على درجه حراره 130 180 عفوا. راهو دابا سخن ليا، هو لي صونا ديال دابا. قولوا لي علاش كل صونا ليك. كما قلت لكم باستمرار بداو تحركوا باستمرار، ما توقفوش على التحرك. الشيفلو راهو فداتنا اكيد طري على خاطرو، هكا ما يبقاش فيه الماء. نكملو هاد الكميه اللي بقات عندي. السلطه ديالي نضربو عليه. تقريبا نقولوا نص لتر ديال الحليب درت انا، واحد الشفلوره كبيره. نبداو نتسناو دابا يتقاد لينا ورجع معكم، باش نطول عليكم في الفيديوهات. دابا بدا كيعقد لينا الخليط، وتبداو نتوما غير تحسوا به الكميه هذاك، كنقول لكم هذاك الثقل ديالو اللي بغيتو وكتحسوا. انا مباركه، هذا هو الثقل اللي بغيت. وراه من بعد هذاك باقي كيتحرك لينا، ما بقاش نحطو على البوطه لانه هنا سخون. غادي ندير عليه مليحه، ما تكثروش الملحه لانه الشوفلور طاب لينا في الملحه قبيله. وهذا نعطي انا الوليدات داكشي علاش ما غاديش نكثر فيه. ودابا شويه البزر بغيت نعطيه للوليدات ديالي، داكشي علاش ما غاديش نكثر فيه الملحه. وشويه المسكات ضروري كتكون فيها، كتعطيك نسيمه واعره. صافي كيجيب بهذا الشكل. هي اللي كتنسمو لكم. غادي نخلو على جنب. ولا ديروا مساله اخرى، البلاصه اللي ما عندوش الحليب، ولا المهم كل واحد اللي ما باش يدير الحليب، داك الماء اللي طاف فيه الشوفلور هو اللي يخوط به، يديروا بلاصه الحليب. شوفوا هكا انا الطريقه اللي بغيتو. غندهنوا المول اللي غادي يدخل لينا الفران. هادي بعدا لقيت هاد الزبده كانت برا، دهنوا الزبده بالزيت اللي عندكم ماشي مشكل. اسمحوا لي على هاد الشوا، درتها بالزربه. والله العظيم دخلت بالزربه انا اش ندير اش ما ندير، قلت والله تنوجدها. الشوفلورات كيفاش كيديروا كي الورده، ما طابوش بزاف بعدا، حيت فاش كيطيبوا بزاف كيتعجنوا لكم من بعد. المهم المقادير تلقاو في الصندوق الوصف اللي دخل وهذاك.
وما عرفش يديروا اطلاقا بصندوق الوصف. كنهزو بشويه باش ما يتهرش ليا كله. باش كيبقى هكا قصيم كيعطي واحد الديكور تا هو زويون. وهداك القليب اللي قلت لكم تشوفوا زويون كيعطينا واحد البنه زويونه فيه. انا كنت في الاول كنلوحو، خالتي قالت لي نتوما كلشي كتلوحوه، لا خاصو الاقتصاد. ولقيتها واحد المره دايره داكشي علاش هادي جاتني كبيره غادي نقسمها. نتوما نقسموا على حسب. شوفوا ديك الساعه غير باش ديروا قد في هذوك الشيء الفرتيت اللي تفرتت لينا حتى هو نديروه في القناه. ما يديرش حتى شي حاجه نضيع لكم لان كلشي كيتكل. وكاينين بزاف ديال الطرق، بزاف ديال الوصفات في هذا الشفلور توجدوه. دابا غادي نكبو على هذيك البيشاميل اللي وجدنا، واللي جاتو بقات ليه عاقده بزاف يزيدها شويه الحليب. واخا يطفي عليها زيدها شويه الحليب وخوضها مزيان وراه غادي تختار ليه. نتفاداو نحركو هذاك. ولا اللي ما بغاش يدير دقيق يدير بلاصتو مايزينا، كعطا الله الحلول. ولا اللي يدير البطاطا والشوفلور. انا اليوم كنت ندير بطاطا والشوفلور ولكن تحس انني ما عنديش وخرجت وما شريتهاش. بالحق خرجت على تقريبا السلعه تاع الناس وصاوني الناس على شي سلعه ومشيت ناخذها لهم. داكشي علاش مشيت جيت عيانه. داكشي علاش ما قدرتش. خدامه دابا الحوايج صغار خدامه فيهم في الدار. جاتني شي شويه خاصني هذاك، خاصني ديال خاصني لي جو الزيت ما داك الماء ديال اللي طاب فيه وغادي ندير ليه هكا. من الاحسن شي مره نجربها بهذاك الماء ديالها. اخر حاجه هي الفرماج. ضروري باش يلبي تبنن الحاجه. كراتان بلا فرماج راه هي والو. واخا تكوني شنو درتي فيه لداخل، الا ما كانش فيه الفرماج خصوصا كثير هي والو. يكون زوين ولكن ما غاديش يكون ديك البنه وديك التقرميشه، خصوصا داك اللون الذهبي. والاضافه اللي كنزيد عليه انايا هو زعيطرات، ماشي زعيطره، زعتر كما قلت لكم. انا عز عليا نصغر الحاجه. عزيز عليا ندخل انا الزعتر في الطبخ ديالي.
هذا هو الكراتان ديالي انا. غادي ندخلو دابا الفران. شوفوا لاصوص راه هبطت لتحتي باش ما تكونش لينا الكراتان ناشف لينا. دابا غادي ندخلها الفران بما طيب ونرجع لكم باش نوريكم الشكل النهائي. وبما طيب لينا داك الشيف الكراتان، شوفوا انا شنو وجدت معايا. غادي ترافقه الكبيده مشحره بالثومه والبصله والربيع. كنبقى غير نديها ونجيبها كبيده ديال العجن، كتكون الطياب ديالها كيكون خفيف، غير كتصوتيها بالزربه كطيب. قلت اش غادي نرافق بهذاك الكراتان، نرافق بها الكبيده مشرمله بحال هكا، ماشي كيما ديما كنديرها. كنديرها انا بلاصوص وكلشي، ولكن هادي تكون غير قلتي بحال صوتي، يعني خليت راه ناقصه للعافيه طيب على خاطرها. غادي نمشي نشوف هذاك الكراتان واش وجد ولا لا. بقى لي واحد تقريبا 2 دقائق بحال هكاك صافي وجد لينا. وكما قلت لكم وجدت الكراتان ديال الشوفلور بما يطيب، بقات لي واحد 5 دقائق تقريبا. وهنا وجدت واحد الكبيده ديال العجن زوينه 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 مشرمله. ما درتش داك الشرمله اللي كملفه كندير ديما بلا صوص وداك الشيء، لا درتها غير باش تبقى الفوائد ديالها. درت غير كبيده وديك البصله الصغيره لي شالوت مع الثومه والربيع مليحه وبزيره صافي. يعني ما كثرش ليها في العطريه بزاف باش ما يمشيش هذاك كنقولوا ديك الفوائد ديالو ما يمشوش ليا، باش تبقى لي البنه ديال الكبده حاضره. فهاد الاثناء كما قلت لكم غادي نمشي نشوف. قلت لكم دابا راه نشوفوا واش وجد لينا الكراتان ديالنا ولا لا. صافي هذاك اللوين اللي كنقلب عليه الذهبي هو اللي حصلت عليه. لا لا هذا هو اللوين اللي بغيت. شوفوا كي كيشنشن من التحت. دابا يطيح ليا كله نصدق. لا نصدق قلبها مطيشه وبصله مطيشه وبيض. ايوا هذا وكان الكبيده ديالنا وجدات والكراتان حتى هو وجد. ونقول لكم مع السلامه. نتمنى المهم بلا بروتوكول ندير نكثر عليه في الطباصل. الكبيده ها هي والكراتان هو هذا الشكل ديالو محمر زوين. هذا هو الشكل ديال هذا هو الدور ديال الفرماج كي كتعطي داك اللوين غزال. ايوا نتمنى هذا الفيديو يعجبكم وما تنسونيش بلي لايك بلا والو. ما بينش وجهي لانني شويه عيانه داكشي علاش سمحوا لي واعذروني. والله كنبغي نكون مضحكه معكم ومبشوره معكم ولكن شويه عيانه داكشي علاش اعذروني. وموح عليكم وكنبغيكم كنحماق عليكم. يلا مع السلامه. اهلا حبابي ديال الانستغرام، غير بغيت نشارك معكم هاد الكراتان ديال الشوفلور غزال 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 كيشهي وبنين. ما كرهتش دخلوا عندي القناه ديالي في اليوتيوب وتلقاو الطريقه الا بغيتو ديروا بحالو ولا احسن منه. علاش لا؟ دخلوا عندي في اليوتيوب القناه ديالي في اليوتيوب وغادي تشوفوا الطريقه كيفاش. ونتمنى يعجبكم. يلا بيزو.